الرحمن الرحيم وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله وغلقت الأبواب وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك وقالت هيت لك وقالت هيت لك قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون नारे तकबीर ताजो तब खत्म नबूवत अजमत सहाबा अजमत कुरान हाथों को खड़ा करके जवाब दे अजमत कुरान शान कुरान मकाम कुरान कारी सैयद गुल आगा कारी सैयद गुल आगा नारे तकबीर या